والله عمل لي مصايب حسين غيرني. شلون غيرنها؟ يقولون من ردت للمدينة، من ردت سلمت على اخوها محمد بن الحنفية، قالت: السلام عليك يا محمد. قال: وعليك السلام يا أمة الله، من المسلمة علي؟ التفتت له، شو تقول له؟ تقول له: ما عرفتني، ما عرفتني، حقك يا خويا ما عرفتني. ايه والله ترانا المصايب غيرتني، مصايب حسين دولبتني. يا والله وحده بالدار وحده، يا لفاتني. ما تتعب ان شاء الله، الله يوفقك ان شاء الله. مأجورة ان شاء الله، يعود عليك ان شاء الله يا فاطمة الزهراء. والله انا ما انساك، انت لا تنسيني. اي والله جزاك الله خير. انا هم اريد انعى على الحسين، كل لما نموت انعى على الحسين. لا تنسين بهاي الدعوه، صلاه الليل، انت قريبه على اهل البيت. وهذا مو حكي العلماء، يقولون انت قريبه على اهل البيت. الله يوفقك ان شاء الله بجاه الزهراء. ودي اغام، ودي اغام.